मुसाही नंबर 104 आ जाएं। अस्सलामु अलैकुम मुसाहिम वरहमतुल्लाहि नंबर वबरकातुहू। 104। हाँ 14। माइक पर मुसाहिम नंबर 14 तशरीफ ला चुके हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات ورب الأرض رب العرش عما يصفون سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله
وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. इसके बाद कौन सी सूरत है? सूरतुल दुखान, उसके बाद सूरतुल जाथिया. बस. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. الذين هم عن صلاتهم ساهون.
بسم الله الرحمن الرحيم الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين मिनल जिन्नति वन्नास आपने पढ़ा ना जी जी और कुरान करीम में कहाँ कहाँ है पारे 21 सूरह सजदा में
لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. سورہ سجدہ میں یہ ہے مفہوم فہمتو. جی جی. اور من الجنت والناس ایک پارے 30 میں ہے سورہ ابھی جو پڑھا میں سورہ ناس میں. قد قرأت قد قرأت جی إني أسألك الثانية. تبعك منهم أجمعين. ناس. انتہا الوقت. جی ناس. سوال سمجھیے گا. جی بسم اللہ بحالت وقف قرآن مقدس میں کتنی جگہوں پر کتنا ہے؟ بسم اللہ بحالت وقف. جی بحالت وقف. نعم. جی 4 جگہوں پہ. 4 جگہوں پر. سوال سمجھے نا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے نا. جی جی بسم اللہ اگر رک جائیں گے تو کیا پڑھیں گے؟ یہ پوچھ رہا ہوں. قرآن میں کل کتنے ہیں؟ چلیے فسبح بحمد ربک. اور کہاں ہے قرآن میں؟ سبح بالعشی والابکار. سورہ غافر میں ہے فسبح بحمد ربک بالعشی والابکار. وہاں فسبح ہے. جی وسبح بحمد ربک. جی میں سوال کر رہا ہوں فسبح بحمد ربک سورہ طٰہٰ میں ہے پارے 16 میں. فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. میری مراد کچھ اور ہے. چلیے آپ نے سورہ کوثر پڑھا. جی کہاں سے آغاز ہے؟ إنا أعطيناك الكوثر. سوال سمجھیے گا. وہ کتنی سور قرآن مقدس کی ہیں جو انا سے نہیں شروع ہوتی ہیں؟ جو انا سے نہیں شروع ہوتی ہیں. جی ہاں. جی 113 سورت ہیں. 113. جی اور کتنی شروع ہوتی ہیں؟ ایک سورت شروع ہوتا ہے. بس نہیں 2 سورتیں شروع ہوتی ہیں. پہلے قول کا اعتبار ہوگا. سورہ نوح. جی جی مراجعات نہیں ہے مسابقہ ہے. جی جی ہاں. نمبر 1 سورہ نوح انا ارسلنا نوحا الى قومه. جی جی. جی اور ارسلنا نوحا الى قومه. اور یہ سورہ انا اعطیناک الکوثر. 2 جی فائنل. آئندہ بتائیے گا. جی تشریف لائیں. جی السلام علیکم. حکم حضرات نوٹ کر لیں، تشریف لا